هذا الكوب يتكون من الزنجبيل والليمون. إنه أفضل مشروب يمكن أن تتدخل لتناوله عندما تشعر بأعراض التهاب الجهاز التنفسي. أمراض الجهاز التنفسي الأكثر شيوعاً هي الإنفلونزا والرشح والسعال والتهاب البلعوم، وهي كذلك أكثر الأمراض المعدية. في الآونة الأخيرة ظهرت سلالات جديدة من الفيروسات، ولا بد من أخذ التدابير اللازمة لوقاية أنفسنا وذوينا من هذه الأمراض، فكما قيل: درهم وقاية خير من قنطار علاج. صديقي، لا يرتبط علاج المشكلة بالبحث عن الوصفة أو الهرولة لتناول الدواء الكيميائي، بل هناك خطة علاجية متكاملة تعتمد في الأساس على فهم أسباب حدوث المشكلة، فهذا ركن أساسي للتشافي الحقيقي. التنفس من الفم سبب مهم. تعويد الجسم على أخذ النفس من الأنف بدلا من الفم، إذ تقوم الشعيرات الموجودة داخل الأنف بتنقية الهواء وتدفئته وترطيبه عبر الأقنية قبل دخوله إلى الرئتين، فأنفك هو المسار الطبيعي لدخول وخروج الهواء إلى الجسم، وعند التنفس من الفم تدخل الفيروسات بشكل سهل إلى الجهاز التنفسي مسببة الأمراض. انتبه لدرجة الحرارة في أماكن تواجدك. الانتباه إلى اختلاف درجات الحرارة بين داخل المنزل وخارجه أمر مهم، إذ بالإمكان شرب كأس من الماء قبل الخروج، وذلك لتعديل درجة حرارة الجسم وتهيئته، ووضع وشاح على الأنف في درجات الحرارة المنخفضة جدا، أو عدم التعرض للهواء البارد حين الخروج من حمام دافئ مثلا. قلة النظافة سبب رئيسي. الاهتمام بالنظافة الشخصية بشكل دائم ومستمر، وغسل اليدين عند القدوم من الخارج لمدة لا تقل عن 20 ثانية، وتدليكهما بشكل جيد، لأن أكثر أمراض الجهاز التنفسي تنتقل عبر المصافحة أو لمس أماكن وجود الفيروسات، وعدم استخدام أدوات وأغراض الآخرين. وتنبيه الأبناء لذلك، فالأطفال أكثر عرضة لاستخدام أغراض زملائهم في المدرسة. المخالطة المتهم رقم 1 لنقل العدوى. يجب الابتعاد عن الأماكن المزدحمة، وإن كان لابد من الوجود فيها يجب عدم البقاء لمدة طويلة، وأن تكون هناك مسافة لا تقل عن 1.5 متر بيننا وبين الأشخاص الآخرين قدر الإمكان. قلة شرب الماء عامل مهم لتدمير الجهاز التنفسي. الحفاظ على رطوبة الجسم، وذلك بشرب السوائل بشكل كافي، إذ تقوم بترطيب الجهاز التنفسي، مما يجعل التنفس أسهل وتقلل من إفرازات الرئتين، والإكثار من المشروبات الدافئة التي تعد من أهم ما يمد الجسم بالطاقة أثناء العمل أو الدراسة، بل وتساعد في الوقاية من الإنفلونزا ونزلات البرد وأمراض الشتاء عموما. من أهم المسارات العلاجية هو التركيز على رفع كفاءة الجهاز المناعي، فهو المحارب الرباني لصد أي هجوم من الفيروسات والبكتيريا، ويمكن دعم المناعة بواسطة مصادر فيتامين سي والزنك. هذا الكوب من عصير الكيوي والجوافة هو أغنى المواد الطبيعية بفيتامين سي. احرص أيضا على تناول الفلفل الحلو في وجبة الإفطار، فهو من أغنى مصادر فيتامين سي. عصير البقدونس والليمون من أهم المصادر الطبيعية التي تدعم فيتامين سي في الجسم. تتلخص طريقة تحضيره في خلط حزمة من البقدونس صغيرة مع نصف ليمونة مع كوب ماء، ويضرب هذا الخليط ويصفى ويشرب بعد وجبة الغداء بساعتين. كما أن تناول مكملات الزنك يمكن أن يساعد في علاج السعال ونزلات البرد وتسريع الشفاء خلال أيام، فالزنك قد يمنع الأعراض، والتي يمكن أن تشمل أيضا سيلان الأنف وارتفاع درجة الحرارة والصداع، وهو أفضل مليون مرة من الهرولة لتناول المضادات الحيوية المدمرة للجهاز المناعي. من أهم المسارات العلاجية هو التركيز على ترطيب الجسم بالمشروبات الدافئة والعصائر الطبيعية الصحية.
يعتبر مشروب البابونج الدافئ مسار مهم في تهدئة السعال وتلطيف مسارات الجهاز التنفسي، ويفضل تناوله في الصباح قبل وجبة الإفطار. يساعد تناول مشروب الشاي الأخضر في علاج مشاكل الجهاز التنفسي مثل السعال الجاف أو الرطب وصعوبة التنفس والتهاب الجيوب الأنفية والربو ونزلات البرد والإنفلونزا، كما يساعد على طرد البلغم من الجهاز التنفسي. مشروب عين الجرادة يساعد في علاج السعال بشكل كبير لأنه يقلل نمو البكتيريا والفيروسات والفطريات، ويستخدم لعلاج نزلات البرد. من المفضل تناوله قبل النوم لأنه يقوم بتهدئة الأعصاب، وبالتالي يجعلك تنام بسهولة دون الشعور بالانزعاج من الكحة أو السعال. تذكر أيضا بتهوية المنزل بين حين وآخر، إذ تقوم المدافئ على تجفيف الهواء في الغرفة المغلقة، وبالتالي تجف الطبقة المخاطية التي تقوم بدورها في تنقية الهواء الداخلي إلى الأنف من الفيروسات، مما يؤدي إلى الإصابة بالأمراض. الكمامات الطبية أثبتت فعالية كبيرة في الحفاظ على السلامة، كونها حاجزا وخطا دفاعيا أول ضد الفيروسات الخارجية. بارتدائها توفر الحماية للفرد وأسرته من تلك الأمراض المعدية. عزيزي المشاهد، من أهم ما عليك مراقبته خلال هذه الفترة هو لون البلغم الذي يخرج من منطقة الحلق أو الصدر. البلغم هو مخاط ينتج عن الجهاز التنفسي، يحدث هذا عادة من الرئتين وليس من الجيوب الأنفية. إذا كان لون البلغم أبيض أو شفاف فهذا يعني أنك تعاني من نوبات حساسية. تجنب الغبار والتزم بالنصائح التي ذكرناها، وابدأ بتناول المشروبات الدافئة حتى لا يتطور إلى اللون الأصفر الغامق. وإذا لاحظت أن لون البلغم الأصفر الغامق بدأ في الظهور فهذا يعني أنك أصبت بالعدوى، لكنها في مراحلها الأولى وتكون خفيفة، وتدخلك في هذه المرحلة يساعد في عدم تطور الأمر. أما إذا تطور لون البلغم إلى الأخضر فهذا يعني إصابتك بعدوى شديدة، وهنا ينصح إضافة إلى التعليمات السابقة بضرورة تناول الثوم الخام بلعا وهرسا، فالثوم هو من أقوى المضادات الحيوية الطبيعية. أما إذا لاحظت أن لون البلغم قد تحول إلى الأسود فهذا يعني أنك أصبت بعدوى فطرية، ويجب هنا أن تتدخل بتكثيف تناول المضادات الحيوية الطبيعية، وعلى رأسها الثوم والبصل، إضافة إلى العكبر أو البروبلس وهو من منتجات النحل الطبيعية. إذا كنت ترى أن لون البلغم رمادي فهذا بسبب التدخين، ويجب عليك أن تتوقف فورا عن هذه العادة السيئة. ينصح أيضا بتناول مستخلص جذر القراص، فهو علاج عظيم لالتهابات الجيوب الأنفية أو لأي نوع من مشاكل الجيوب أو الالتهاب. ومن المعروف أن نبات القراص لا يتوفر إلا في فصل الشتاء في بعض المناطق. إذا كنت تعيش في واحدة من هذه المناطق فننصحك بجمعه والعمل على تجفيفه وحفظه في المنزل. حتما ستحتاج إلى مواده الفعالة والرائعة في التشافي من العديد من المشكلات الصحية. نتمنى أن نالت هذه المعلومات إعجابكم. شكرا لكم على حسن المتابعة وكرم الإصغاء، وهذه تحياتي محدثكم أحمد وفريق عمل معرفة وأكثر.